السلام عليكم. وجعلنا من الماء كل شيء حي. التقارير المختبرية اللي اجت من المحافظات وخصوصا الفرات الأوسط والجنوب تثبت أن هناك تلوث بالمياه، والسبب مثل ما تعرفون أن هناك شحة بالمياه وسط صمت عجيب وغريب لمن هم في قلب المسؤولية. يعني الجماعة تدز لهم مليارات بالاستثمار، يدزون امراض. زين وقفوا الاستثمار من عندهم، وقفوا التجارة، لعبوا بهاي الورقة. هسه هذا اضعف الايمان اللي عندكم. ما يصير هاي عدم الشعور بالمسؤولية. ملتهين بالحملات وملتهين بالفلكسات وملتهين بالاعلانات الضوئية، وعايفين شعبكم في الفرات الاوسط والجنوب يعاني الامرين. عوفوا مهاتراتكم، عوفوا حملاتكم. الان احنا في ازمة حقيقية.